والله هي بادره جيدة انه احنا اول مرة احنا ندعي تصير دعوه انه نشترك بهيجي مباراة. هذا في شيء يعني يدل على انه اكو انسجام بين الطلبة حتى وان كانوا خارج الرياضة، يعني كليه مو رياضية، فهي تعتبر رياضية. شكرا. كابتن حبيب جعفر، نجم منتخبنا الوطني، كلمة لمنتديات كره عراقية وحضورك بهذا المكان بجامعة تكنولوجيا بمناسبة الاحتفال. كابتن تفضل احكي. انا طبعا اشكركم، كره انا متابع طبعا. شكرا كابتن، عندك عضوية بها مو يمكن كابتن؟ لا ما عندي عضوية، بس انا متابعها دائما، يعني اقرا الردود واقرا شو اسمه. يعني هو حلو هيك، وهاي يعني بادره جيدة احنا نعتبرها انه نشوف الطلاب يشوفون اللاعبين، خاصة اللي صار لهم فترة. اي شرف كابتن، خصوصا احنا الجيل القديم يعني ما حضرنا. الله شفتوا هسه. اي كابتن. كابتن نتمنى لكم الموفقيه، ونتمنى ردود جيدة، ونتمنى مواضيع حلوة. يعني رايك بمنتديات كره عراقية كل ما هو حصر وجديد فيها؟ هو اكو مواضيع حلوة يعني نقدر نستفاد منها، واكو مواضيع بعيدة عن اي فعلا كابتن، بس نتمنى يبتعدون عن المواضيع يعني المو رياضية وخلي يدخلون بالرياضة. شكرا كابتن، الله يسلمك. بس.